فيه الميتابوليزم، فيه l'anaérobie alactique وفيه l'anaérobie lactique والأيروبي. D'abord, شنو هو الميتابوليزم؟ الميتابوليزم هو l'ensemble des transformations chimiques et biologiques qui s'accomplissent dans l'organisme. عندنا les caractéristiques ديالو في l'anaérobie alactique كيكون عندنا un seul ATP. في l'anaérobie lactique كيكونوا عندنا 3 ATP ولا جوج ديال لي ATP. في الايروبي كيكون عندنا 31 ATP. شحال من ATP هنايا تبارك الله. كيكون عندنا 31 ATP وبيان 29.5. المهم جينيرالمون 31 ATP. les substrats utilisés ou bien donc les matières donc المواد qui sont utilisées شنو هما هذوك المواد اللي كيتدخلوا لينا اللي كيتغوسينتيزاو غوسينتيتيز هما عندنا في الانايروبي الاكتيك الفوسفوكرياتين. في الانايروبي لاكتيك كاين عندنا الجليكوجين ou bien الجلوكوز. وفي الايروبي كيكون عندنا لي ليبيد لي غلوسيد لي بروتيد ça veut dire les acides gras les nutriments. في الميتابوليزم ديال لو ديلي d'intervention le délai d'intervention في l'anaérobie lactique nul ما كاينش. l'anaérobie lactique كيكون عندنا من 5 حتى ل 10 لي سكوند داكوغ. في الايروبي كيكون عندنا من 2 حتى ل 3 مينوت امتى كيتدخلوا زعما دوك لي ماتيير دوك لي سبسترا. لا puissance في l'anaérobie lactique elle est très élevée alors que la capacité كتكون فيها faible très faible. l'anaérobie lactique كتكون عندنا élevé يعني moins élevé على l'anaérobie lactique واخا élevé ولكن قل منها وتتكون حتى هي عندها لا كاباسيتي faible. l'aérobie وهادشي كلشي هاد لا كاباسيتي والانتنسيتي مازال غنشوفوهم. l'aérobie في l'aérobie كيكون عندنا théoriquement limité. فين وصلت انا plutôt fonction du VO2 max. هنا كيكون عندنا la fonction ديال le volume d'oxygène maximal وكتكون فيها هي العكس ديال الانايروبي كتكون فيها هي la capacité طالعه وكتكون فيها la puissance faible très faible. durée de la puissance في الانايروبي lactique كتكون عندنا من 3 à 5 secondes. في الانايروبي لاكتيك كتكون عندنا من 10 حتى ل 40 سكوند. وفي الايروبي كتكون عندنا من 3 à 9 مينوت. هادشي كامل مازال غنصيفطو لكم بالنسبه ليا ديزاكتيفي لو سون. قلت لكم هادشي كامل غنصيفطو لكم ان شاء الله غنصورو نصيفطو لكم بالنسبه للناس اللي مازال جداد ما عارفينش. لا دوري دو لا كاباسيتي وصلنا في لا دوري دو لا كاباسيتي في الميتابوليزم ياكو. La durée de la capacité عندنا في l'anaérobie lactique من 20 حتى ل 30 secondes. في l'anaérobie lactique 2 minutes. وفي l'aérobie كتكون عندنا théoriquement limité. Le lieu de production dans la cellule فين كيكون عندنا فين كتكون عندنا la production ديال هاد les substrats ديال هاد l'énergie هادي فين كتكون عندنا في l'anaérobie lactique كتكون في cytoplasme cellulaire. السيتوبلازم راه قريتو على لي سيلول والسيتوبلازم والغشاء السيتوبلازمي وداك الشيء. المهم تما فين كتصنع لينا في الانايروبي لاكتيك كتكون في لو سيتوبلازم سيلولير اكسترا ميتوكوندريال. وفي الايروبي كتكون عندنا في لي ميتوكوندري هو لو سونتر مركز ديال ديك الطاقه هو دوك لي ميتوكوندري فاش تسالى لينا ديك الانرجي يعني دوك لي ليبيد وداك لي بروتيد بلوتو لي غلوسيد ولي ليبيد ولي بروتيد كيخرجوا لينا من ديك لا ميتوكوندري باش كيستهلكوهم باش كتعطي الانرجي لي موسكل. لو برودوي فينال هضرنا عليه قبيله. l'anaérobie lactique كتعطينا l'ATP مع l'ADP مع l'ATP مع الكرياتين. l'anaérobie lactique كتعطينا اللاكتات هو لاسيد لاكتيك هو دوك لي ديشي. والايروبي كتعطينا الماء H2O مع
ثنائي أكسيد الكربون CO2. les facteurs limitants شنو هما les facteurs limitants les في الاولى عندنا l'épuisement des réserves manque d'oxygène صافي كنحبسوا l'exercice صافي. في الثانيه manque de l'enzyme de l'HT et manque d'oxygène حتى هي. ou la troisième le VO2 max et la réserve du glycogène thermolyse. هنا صافي on atteint هذاك la limite ديال الاكسجين صافي حبسنا في الحد ديالنا هو le VO2 max. نجيكم معايا الدوات كتسمعوني؟ كنسمعوا. واخا واش غاديين معايا ياكو؟ وي مروه كوني هاني حنا غاديين معاك صافي. وصلنا هنايا في le produit final ياك les facteurs limitants تا هما قلناهم و la durée de la récupération après sollicitation maximale. la récupération الاسترجاع ديال النفس ديالك etc. استرجاع باش توقف على رجليك. la reconstitution في الانايروبي الاكتيك كتكون عندنا من 6 حتى 8 ديال الدقائق. في الانايروبي لاكتيك كتكون عندنا ابتداء من ساعة و30 مينوت. وفي الايروبي كتكون عندنا من 24 اور حتى ل 32 اور. هنا غنهضروا على مهم نبدا لكم بهذه من بعد نبارطاجي معكم الاخرى ديال الماراثونيا مع الكورور دو 800 متر. بالنسبه للسبرانتر ديال 100 متر les performances qui libres ne durent guère plus de 10 secondes. L'effet de 100 mètres est trop bref pour permettre à la formation d'acide lactique dans les muscles. Ça veut dire la performance qui livre plutôt ne dure guère plus de 10 minutes de 10 secondes. صافي الحد ديالها هو 10 ديال لي سكوند هذيك لا بيرفورمانس ديالو. والجهد البدني ديال 100 متر كيكون تري بريف باش يصنع لينا لاسيد لاكتيك فهمتوا في العضلات يعني تري بريف. automatique pratiquement toute l'énergie dont il a besoin se trouve déjà dans ses muscles sous forme d'ATP et de créatine phosphate. هذيك الطاقه اللي كيحتاج كاينه ديجا في العضلات sous forme d'ATP et de créatine phosphate. Donc les muscles se serviront donc de ces ressources sans apport d'oxygène. بلا ما يتدخل لينا الاكسجين راه لي مسكل قادرين انهم يستمروا في الاكتيفيتي ديالهم يعني grâce à ces ressources grâce à هاد l'ATP هذه اللي كتكون ديجا مخزنه في العضله وتدخل ديال لا كرياتين فوسفات ولكن فقط في المده ديالها راه صغيره بزاف 15 سكوند. نبارطاجي معكم دابا لو كورور دو 800 متر. Le coureur de 800 mètres, tout comme le sprint, il utilisera toutes ses réserves d'ATP, CP, يعني ATP créatine phosphate, ou au cours des 10 à 15 premières secondes de la course. داك الاول حتى هو كيكون التدخل ديال الATP مع الكرياتين فوسفات في ديك من 10 حتى ل 15 ديال لي سكوند لي بروميير سكوند. سمحوا لي فاش كيتسالاو لينا هاد لي ريزيرف كيتدخل الجليكوجين اللي هو داك السكر اللي قلت لكم الجلوكوز كيولي عندنا لا فورم كومبوزي ديالو كتولي جليكوجين كيكون ستوكي دون لو muscle pour le transformer en ATP.
باش تحول لينا الانرجي اللي غتحتاجها العضله باش تكمل لينا التمرين. ce système لا ماشي هنا c'est transformation هنايا. Cette transformation de molécules de sucre sans apport d'oxygène en mode anaérobie toujours produit de l'acide lactique. فاش هاد التحول ديال هاد لي موليكول الى ديال السكر بدون تدخل د الاكسجين، هنا فين كيتنتج لينا لاسيد لاكتيك وديجا قلناها. Puisque la course dure plus de 100 secondes, le mécanisme à oxygène en mode aérobie contribue également à la production d'énergie. فاش كتكون عندنا la durée اكثر من 100 secondes le mécanisme ديال الاكسجين كيساهم لينا ايضا في انتاج الطاقه. دوز دابا لو ماراثونيان. هاد لو ماراثونيان هذا il fait appel à deux mécanismes anaérobiques. Le départ ou في الوسط durant certains dépassements وفي الأخير يعني pendant le sprint final كيستعمل جوج ديال لي ميكانيزم هاد لو ماراثونيان. ولكن هاد الطاقة كتجينا مع حضور مع la présence مع l'intervention ديال l'oxygène bien sûr. Cette énergie proviendra du système à oxygène c'est-à-dire aérobie. ضروري الأكسجين في هاد الماراثون هذا. إلا ما كانش الأكسجين ما يمكنش يكمل، ما يمكنش يمشي بواحد السرعة، ضروري غيبقى يمشي ويحبس بشوية بشوية حتى كيوصل وكيخدم لي 3 فيليير. Ce système est plus lent que les deux autres, puisque les éléments nécessaires à la production d'énergie viennent de sources extérieures aux muscles dans le foie. Le système هذا plus lent ثقيل على les autres systèmes، وديك المواد اللي كتعطينا الطاقة تجينا من الكبدة من لو فوا. Énergie. S'il est plus lent, le mode aérobie procure cependant aux marathoniens tous les éléments nécessaires à la production d'énergie. هنا هذاك الماراثونيان كيكون عنده هادوك les éléments nécessaires à la production d'énergie s'il s'agit d'un système plus lent. إلا كان عندنا واحد لو سيستيم اللي ثقيل بزاف، هنا كيكون عندنا الماراثونيان صافي كيكون عنده كاع دوك لي زيليمون نيسيسير. وبطبيعة الحال مع التدخل ديال الأكسجين والأحماض الدهنية اللي هما لي غلوسيد لي ليبيد اي لي بروتيد sous forme de carburant اللي هضرنا عليه قبيله، اللي قلنا انه هو لو موتور هو العضله كتحتاج الكاربورون اللي هو هاد الطاقه هادي، هاد لا تي بي هادي هي الكاربورون ديالها باش كتخدم. Pendant le trajet, le marathonien modulera l'intensité de son effort lorsque celle-ci sera faible. Ce seront donc surtout les lipides qui serviront à produire l'énergie. Inversement, l'énergie requise pour المهم هنا كيقول لك بان pendant هذاك لو تراجي كيريقل ديك لانتونسيتي ديال كيريقل ديك لانتونسيتي ديال ليفور ديالو فاش كتكون عندنا لانتونسيتي فيبل وكيتدخلوا لينا لي ليبيد اللي هما الدهنيات. فاش كيكون العكس كيتدخل لينا الجليكوجين اللي كيجي عن طريق لي بواسون انرجيتيك اللي كيشرب في الطريق دوك لي بواسون ديالو وداكشي. امينه ما كيت امين نشوف شي وحده ما كيتسمعش عندها الصوت.
ما عرفتش شكون. حفصة مزيان الصوت ما حفصة ما كيتقطعش. كيتسمعش عندها الصوت. لا مزيان ما كاع ما واش كيتقطع. كتسمعيني يا حفصة؟ كتصيفط لا ميساج في واقيلا غير الجروب. بوحدي حيت كيبقى يتقطع لي. لا خلاص شي مرات كيبدا يتقطع. الكونيكسيون يمكن الكونيكسيون يمكن عندي هي. عندي الويفي واقيلا حيت كلشي خدام به. واش نتوما ولا غير انا؟ لا حتى حنا كيتقطع لينا. البنات الاخرين ما نعرف. شكرا. انا بعدا لا كيتقطع لي. لا ما كيتقطعش. لا اخت مروه صراحه من قبيله ما تقطعش الصوت، راه ربما هما عندهم مشكل في الكونيكسيون. انا بعدا شخصيا ما تقطعش عندي المهم نهائيا. انا هادشي لا كامل انا ما غنصيفطو لك تقطعش. باش حتى الا ما سمعتوش شي حاجه راه كلشي غنصيفطو لكم، كلشي مكتوب تمايا. المهم غندوزو دابا فين وصلنا في بوندون لو تراجي، هنايا هضرنا عليها. دابا غندوزو لا ريكوبيراسيون، غندوزو لاباج الاخرى. fichier la récupération. On va retenir la récupération. هي هادي وقيلا، هي هادي. كيقول لك la récupération est dépendante de l'effort et se déclenche dès le démarrage de l'activité musculaire. Les exercices pendant cette récupération doivent être réalisés en régime aérobie. Ainsi, l'oxygène peut être utilisé pour oxyder l'acide lactique. يقول لك هنا خاص يكون عندنا الأكسجين. Avec la présence de l'oxygène, la présence de l'oxygène ضروري عندنا في la récupération bien sûr. إلا كانت la récupération هي الاسترجاع، كتسترجع ديك صافي، كتكون عييتي كتسترجع راسك، كتسترجع ديك الحيوية والنشاط ديالك. إلا كان عندنا l'effort faible كيكون عندنا un équilibre entre les processus de resynthèse d'ATP et ceux de dégradation d'ATP. وإلا كان عندنا l'effort en grande intensité، يعني العكس ديال الأولى، كيكون عندنا l'effort مجهد، هنا les processus de dégradation d'ATP dominent. C'est-à-dire أنا نشرح لكم هنايا كيفاش. boire abondamment de l'eau riche en magnésium، هادو هما اللي كيساعدوا في la récupération. boire abondamment de l'eau entre parenthèses riche en magnésium، يعني de préférence من الأحسن، et des jus de fruits fraîchement de presse pour éliminer les déchets métaboliques accumulés dans l'organisme. Capacité et puissance. هنا غنهضروا على la capacité et la puissance. مازال ما درناش la durée minimale ديال et maximale ديال la reproduction suggérée à la suite d'un exercice maximal. ما كتبتهاش هنا، مي انا غنقولها لكم. في la durée minimale et maximale de récupération كيكون عندنا le rétablissement des réserves. كاين واحد لو طابلو داروا معنا الاستاذ، انا غنشرحوا لكم هنا le rétablissement des réserves ATP كرياتين فوسفات في السبرنت كتكون من 3 minutes minimum حتى 5 minutes maximum. في le remboursement de la dette à lactique sprint، remboursement ديال ديك لا ديت ديال داك لو ديفيسي اللي وقع لينا في لو كور، الاسترجاع ديالو كيكون عندنا في 3 minutes في 3 minutes minimum و في 5 minutes هو maximum. La resynthèse du glycogène du glycogène كتكون عندنا من 10 ديال السوايع on continue
حتى ل 46 ساعة وكتكون 5 سوايع باغ انترفال و24 ساعة. l'élimination ديال l'acide lactique dans le sang كتكون 30 minutes de récupération حتى لساعة و 1 heure ديال la récupération plutôt 30 minutes de récupération à ساعة و la récupération passive من ساعة حتى لجوج سوايع. دابا غندوزو الكاباسيتي ولا puissance. Chaque filière énergétique possède une capacité, une puissance, une durée de maintien du processus qui est réglé ou la régal ou ما عرفت شنو هذيك. المهم qui est égal aux capacités puissance. Ça veut dire انا نعطيكم اكزامبل كنخدموا معنا الاستاذ وناخذوا ليكزامبل ديال واحد لو ريزيرفوار وواحد لو روبيني. غادي نشوف كيفاش ندير نبارطاجي معكم هاد ليكزامبل هذا راه عندي مكابتوري فوتو غاليري كابتور d'écran. ها هو عندنا لو ريزيرفوار هو ديك لا كونتونونس اللي كاينه في داك البرميل ولا ديك هذيك اللعيبه تما هذاك هو لو ريزيرفوار وهذاك لو روبيني entre parenthèses لو ديبي ديك التقيبه ديالو صافي دير. هنايا كيفاش شكون في هاد لي دو شكون فيهم لا كاباسيتي وشكون هي لو ديبي وشكون هي لا بويسانس بلوتو. سمحوا لي عندنا لا كاباسيتي التعريف ديالها سي لا كونتيتي توتال entre parenthèses la contenance d'énergie disponible في هذاك لو ريزيرفوار. هذيك لا كونتيتي ديال l'énergie هي لا كاباسيتي و la puissance هي la quantité maximale d'énergie utilisable par unité de temps. ça veut dire le débit du robinet. راه واضحه وباينه. هذاك لا كاباسيتي هي الطاقه و لا بويسانس هي لا كونتيتي ماكسيمال لا كونتيتي اللي قادر انايا اللي عندي ديال الانرجي لا كونتيتي اللي كتوتيليزا فهمتوا par unité de temps و لا كاباسيتي هي لا كونتيتي توتال. هذا لو توتال هذا لو جينيرال كاباسيتي لو جينيرال و لا بويسانس لو بارتيكولي. شوفوا واش باقا شي حاجه. les paramètres d'intensité de la durée de travail et de temps de récupération. نشوف هذه la VMA. la VMA. Les paramètres, les paramètres d'intensité de la durée de travail et de temps de récupération. Et dans la VMA, شنو هي la VMA؟ هي la vitesse maximale aérobie correspond à la plus grande vitesse que vous êtes capable de maintenir plusieurs minutes. هي السرعة القصوى qui correspond à la plus grande vitesse. هي داك الحد لا فيتيس الحد الاقصى ديالنا د لا فيتيس ديالنا صافي بوان. هنا كيشرحوا لي ميتابوليزم هضرنا عليه قبيله هو لونسومبل ديال دوك لي ترانسفورماسيون شيميك فيزيكو شيميك qui se produisent dans les tissus de l'organisme. le VO2 max هنا عاد غيعطيونا من بعد لي فورمول هادو il faut les apprendre par cœur ضروري قالنا الاستاذ كيتحطوا. Le VO2 max هو le débit d'oxygène maximal que l'organisme est capable de véhiculer pour subvenir à ses besoins lors d'un effort physique
est un bon indicateur de la performance, etc. etc. Le VO2 max فاش كيكون عندنا لو ديبي d'oxygène maximal de l'organisme وهذاك حتى هو الحد الأقصى ديال الأكسجين ديالنا وكاينه عنده واحد لا فورمول حتى هو غنشوفوها FC max هو la fréquence cardiaque maximale du cœur obtenue lors d'un effort intense et suffisamment long pour l'atteindre. هي لا فريكونس هي دوك الضربات ديال القلب التردد ديال القلب obtenu lors d'un effort intense وكيتحسب حتى هو عنده لا فورمول ديالو suffisamment long pour l'atteindre فاش كيكون عندنا هذاك ليفور كيكون جد intense وكيكون suffisamment long pour l'atteindre وكيكون يعني طويل باش pour l'atteindre. هنا ندوزو لو كالكول ديال لا فريكونس كاردياك ماكسيمال avec la méthode d'Astran. واحد السيد سميتو أسترون هو اللي عطانا هاد الشيء هذا وكيقول لنا باللي الاف سي ماكس الفريكونس كاردياك ماكسيمال ديال لي زوم كتعطينا 220 موان لاج ايغال هاد لا فريكونس هادي وبور لي فام 226 موان لاج مي كتحط يعني ديما كتحط ديال لي زوم هادي بور لي فام هادي سي اون ريشيرش اللي دارها الاستاذ وعطاها لينا لو كالكول ديالهم هو هذا ميثود دو كالكول هو هذا لا في ام ا شنو كتعطينا شنو كيعطينا بلوتو الكالكول ديال في او 2 ماكس شنو كيعطينا هو لا في ام ا فوا 3.5 هذه كتكون ديما كونستانت انشونجابل و لا في ام ا كتعطينا le VO2 max divisé par 3.5 هاد لي فورمول il faut les apprendre par cœur وحد هنا ساليت و تيست دو تيران غادي يدخل فيهم الاستاذ اللي فيهم تيست دو كوبر تيست دو مي كوبر تيست دو لوك ليجي اي لو تيست دو ليجي بوشي وكنتمنى تكونوا فهمتوني وتبعتوا معايا و بوغ عبله الياس اللي جداد وتا بوغ عادل حتى هو ما حضرش معنا ولا كانوا شي اعضاء حتى هما ما فهموش كنتمنى انهم يكونوا فهموا وهذا الشيء شكرا مروه.